इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नुअमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह الموصوف بصفات الكمال والجمال والجلال المنزه عن العيوب والنقائص والمثال حي لا يموت قيوم لا ينام ولا ينبغي له أن ينام يخفض القسط ويرفعه يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل حجابه النور لو كشفه لأحرقت صبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه تمت كلماته صدقا وعدلا وجلت صفاته أن تقاس بصفات المخلوقين شبها ومثلا ووسعت رحمته الخلق إحسانا وفضلا له الخلق والأمر له النعمة والفضل له الثناء والمجد له الملك وله الحمد لم يخلق السماوات والأرض وما بينهما باطلا ولم يترك الإنسان سدى عاطلا بل خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهية يفردوه ويوحدوه وأسبغ عليهم نعمه ليشكروه وأمرهم بطاعته ليطيعوه وتعرف إليهم بآياته ليعرفوه ثم دعاهم إلى محبته ليحبوه فمن أقبل إليه منهم أرضاه ومن أعرض عنه منهم ناداه كما قال جل علاه قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البشير النذير السراج المزهر المنير خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما لبنة تمامهم ومسك ختامهم رافع العصر والأغلال الداعي إلى خير الأقوال والأعمال والأحوال الذي بعثه ربه جل وعلا بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا فختم به الرسالة وعلم به من الجهالة وهدى به من الضلالة وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وتركنا بأبي وأمي وروحي على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وأسأل الله جل وعلا أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه برادران इस्लाम वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों दोस्तों अज़ीज़ साथियों लायक एहतराम माओ और बहनों अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ़ उसी की हम्द उसी की सना उसी की मजद है कि रब्बुल आलमीन ने हमें MSLI लाइव TV के ज़रिए पूरे आलम इंसानियत को पैगाम इस्लाम पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई।
جس کا آغاز تفسیر القرآن کے ذریعے میں آج اس وقت مبارکہ میں شروع کر رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی کا قرآن اور اللہ تبارک و تعالی کا کلام یہ سب سے اونچا علم ہے اور سب سے ضروری علم ہے۔ رب العالمین اس قرآن کو پڑھنے کا حکم دیا اور رب العالمین اس قرآن کو سمجھنے کا حکم دیا اور رب العالمین اس قرآن میں تدبر کرنے کا حکم دیا اور اس پر عامل رہنے والوں کو جنت کی خوشخبری سنائی۔ یہ وہ قرآن ہے جس کو قوموں نے جب پکڑا تو رب العالمین نے انہیں ذلت کی اتاہ گہرائیوں سے نکال کر بلند ترین مقامات پہ پہنچا دیا، اور یہی وہ کلام ہے جس کے چھوڑنے پر تخت و تاج کے مالک رہنے والے بڑے بڑے اقوام ذلیل و رسوا ہو کے دنیا میں گم ہو گئے۔